طلع الحين شيل الفلوس يلا. كم مرة سويت هذا؟ اليوم انا اليوم. ايوه. طلع الحين شيل الفلوس يلا. كم مرة سويت هذا؟ اليوم انا اليوم. ايوه. كل اغراض يلا طلع برا يلا. يجي يا حليلي يا حليلي. ما في شيء. ما شيء. كم مرة سوي من هنا؟ اليوم انا كلام اليوم الجيم. كم مرة شيل اغراض سمسم هيك كذا ها؟ اليوم. يمكن بند هذا اليوم. هنا اليوم. ثاني وين انا يا ابوي؟ طلع يلا كله اغراض طلع. ايوه. هذا الرجوع. مين يسوي نفر ثاني كذا؟ ما في نفر ثاني يسوي كذا؟ ما في حل. ما في.